مش حد والله. لا بجد تعالى لي دلوقتي حالا. انا مش عارف مفيش مشاكل ولا في اي حاجه. انا والله ما عارف اعمل ايه. لا ما عملتش. هو مين اللي جاي ده كمان؟ يا اسطى في العيال دول يا اسطى شتموني وخدوا مني التورته بتاعتي. طب انت جايبه تورته ليه في ايه؟ عشان ده احكي لك حوار وبعدين. بس هو العيال دول يا اسطى خدوا منك التورته؟ خدوا مني التورته وشتموني وهزقوني في الشارع. والله عملت حاجه مش. خد انا. امشي على يلا امشي انا. قلت لك هجيلك وما صدقتنيش. قلت لك هجيلك. خلاص يا عم. احنا بنصور فيك كتير والكاميرا بتصور كل تعالي كده انت ايه؟ كمان تعالي والله احنا كنا بنهزر معاكي ما عملناش حاجه في التورتايه اهي. احنا كنا بس منها شويه. وهو معانا اصلا. استنى كده واحده بقى انت دي اصلا. بس يا كابتن اهدى بس يا كابتن حاجه اهدى بقول لك بس. ده انا هنزل معاك اهو. صلي على النبي اهدى بس. بص اهدى بس يا عم اهدى بس احنا بعد اللي عملتوه فيا ده كله تقول لي برنامج. والله احنا اسفين احنا. مفيش حد بقى راح بس وهي زي ما اختنا. تمسكنيش كده طيب. بس احنا اسفين يا كابتن. بقول لك زي اختنا اهدى يابا.